ما معنى قولنا كما تكونون يولى عليكم؟ يعني أن أخلاق الولاة تختلف بأخلاق الرعية. فإذا كان الرعية على منهج الله عز وجل قد استقاموا على صراط الله وأطاعوا الله وابتعدوا عن ذنوبه وخطاياه، يبشروا بولاة يكونون نعمة عليه. وأما إذا كان الشعب أصلا مخالفا لشريعة الله متقحما في معاصي الله، فحينئذ من عقوبة الله لهذا الشعب أن يسلط عليه سلطانه. وقد دل على ذلك كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وأقوال السلف الصالح. أما من كتاب الله عز وجل فقول الله عز وجل: وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون، وهي نص في هذا المجال. فالظالم يولى ظالم. لا تتصور أن الشعب سيكون ظالما ثم سيولى عليه رجل من أعدل الناس. فسنة الله الكونية لا تبديل لها ولا تحويل فيها. قال الله عز وجل: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الحكام، بما كسبت أيدي الناس. ويدل على ذلك أيضا قول النبي صلى الله عليه وسلم: وما منع قوم زكاة أموالهم إلا ابتلوا بمنع القطر من السماء وجور السلطان. والحديث صحيح، وجور السلطان. فهم عصوا فسلط الله عز وجل عليهم السلطان الجائر. ويروى أن رجلا دخل على علي بن أبي طالب وقال: لقد كثرت الفتن والقلاقل في عصرك ولم تكن في عهد أبي بكر وعمر. فقال: لما كان في عهد أبي بكر وعمر كنت أنا وأمثالي الرعية، يعني كنا رعية طيبين فولى الله علينا الطيبين، ولكن لما كان في عهدي كنت أنت وأمثالك الرعية، فكثر الفساد وكثرة القلاقل في عهدي لأنك أنت الرعية.